الضغط ينزل فجأة، أنا عاوزه بالتدريج، لأن ينزل فجأة ده برضه فيه خطورة عليه. وبالتالي بيتوجه للطبيب عشان يعالج الضغط المرتفع. تمام. وبنعمل طبعا بالكشف الطبي، وقبل الكشف الطبي دايما في الطب فيه رولز كده أو مبادئ، ناخد تاريخ مرضي من المريض، بمعنى ده أول مرة يحصل ولا لأ، بتاخد علاج لحاجة ولا لأ، لأن في بعض أدوية ممكن تعمل نزيف، بالذات المسكنات الإكثار منها، وأهمهم الأسبرين، الحاجات اللي فيها ساليسيليت دي ممكن بتساعد على النزيف. نشوف برضو هل بياخد علاج لأي حاجة، أورام أو علاج للغدد، أو يعني أدوية معينة. الحاجة الثانية بالكشف الطبي هنشوف هل في حاجة بالنسبة للأطفال في الأنف من الداخل. معظمه بيبقى فيه شوية في مقدمة الحاجز الأنفي اريا كده بنسميها الليتلز اريا، دي أكتر مكان بيحصل فيه النزيف. ليه؟ لأن دي تقريبا بنعتبرها زي حاجة زي بالطبيعة كده زي ميدان رمسيس، اللي هي الشبكة اللي بيتقابل عندها شرايين كتيرة. وبالتالي أي حاجة الطفل يحك هنا يبتدي ينزف بغزارة شوية. تمام. فبالتالي بتتشاف ويتشاف السبب إيه ويتعالج. تمام. دكتور، عشان برضو يعني ناخد أكبر كمية من المعلومات من حضرتك، طبعا يعني ما شاء الله المعلومات غزيرة، هندخل بقى على الشخير. تمام. أسباب الشخير إيه يا دكتور مصطفى بقى؟ هو طبعا لابد نعرف إيه هو الشخير. الشخير أولا هو إن يعني صدور صوت من الشخص وهو نايم أو هو صاحي، برضه على فكرة في نوع يعني من الشخير، درجة من الشخير وهو قاعد، ده بيبقى درجة يعني متقدمة شوية. بس الأغلب اللي احنا بنتكلم فيه إنه في أثناء النوم. في أثناء النوم نتيجة صعوبة في إن هو يتنفس بالمجرى التنفس الطبيعي اللي هو الأنف والبلعوم الأنفي والتنفس الطبيعي يعني. فبيضطر اضطرارا ان هو يفتح بقه بطريقه لا اراديه وهو نايم، يبتدي الهواء وهو داخل، وده طبعا مدخل غير طبيعي للهواء، لان طبعا المدخل من الانف، يقوم يخبط في سقف الحلق يحركه، هذا الصوت بيعمل صوت الشخير. طبعا الشخير برضو بنقسمه الى درجات، هندخل على درجات الشخير، لكن هناخد فاصل قصير وهنرجع لك يا دكتور مصطفى نكمل بقى على الشخير وانواعه. ان شاء الله. أعزائي المشاهدين، فاصل قصير وهنرجع لكم، انتظرونا.